بكم اخوات، كي لاباس عليكم؟ صحيحه. معكم قناة ام هداية للطبخ والحلويات. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم كومير سويرات. غادي نديرو ان شاء الله بالزبده، وغادي نديرو هنا عندي 3 فصوص ديال الثومه، عندي هنا المعدنوس، غادي نكب المعدنوس هنايا، غادي ندير الثومه ان شاء الله. غادي ندير واحد شوية ديال الملحة، شوية هكا، هانتوما شوية ديال البزار. غادي نعم ان شاء الله غادي نقطع الكومير سويرات، غادي نمعس الزبدة مع المعدنوس والثومه وشوية البزار وشوية ديال الملحة، غادي نمعسهم، غادي ندهنهم ان شاء الله. غادي ندهن الكومير ديالنا وغادي ندير ليه، غنعمرو بالطون والفرماج. هانتوما الاخوات غادي نمعس داكشي مزيان، غادي نخلط الزبدة مع المعدنوس والثومه. هانتوما دابا كي شفتوا انا معست، خلطت الثومه مع الزبدة مزيان والربيع معستو مزيان، معست خلطات ديك، دابت ليا ديك الزبدة هكا والثومه وشوية الملحة وشوية البزار. دابا ان شاء الله غادي نقطع معكم الكومير. هانتوما الاخوات غادي نحيد هذا. هانتوما شفتوا سوي بحال هكا سويرات ان شاء الله. غادي ندهنو بالزبده اللي وريتكم درتها مع المعدنوس والثومه وشوية الملح وشوية البزار، وغادي نعمرهم بهذا بالطون، طون والفرماج باش يجيني مقاد. صافي رجعوا معكم. هانتوما الاخوات انا الكومير غادي نقطعو سويرات وغادي نحطو في الطاوه ديال الفران ونرجع معكم ان شاء الله. هانتوما ها هو راه عندي انا قطعته، غادي نكمل هكا وان شاء الله نوريكم كيفاش غادي يجينا. هانتوما الاخوات غادي ندهن دابا. هانتوما الاخوات غادي ندهنو دابا. ندهنوه مزيان. تيجي بحال اللي دايرة البيتزا احسن بعدا، ماشي ديما ملي يدير مطيشه يبدل. ونوريكم ان شاء الله ملي نبغيو نعمروهم. هانتوما الاخوات انا دهنتهم كاملين، ها الطوبه ديالي عمرات، ها شوية نهز شوية ديال الطون، ها هو بسم الله. اللي بغات دير الطون، اللي بغات دير الكفتة، اي حاجة عندها في الدار ديرها. الفرماج ها هو عندي حكيته الحكاكه رقيقه، ونبقى ان شاء الله هكا تنوريكم كيفاش ان شاء الله غادي يجي. اخوات ها من انا عمرتهم كاملين. دابا ان شاء الله باذن الله غادي ندير شوية ديال الفرماج موتزاريلا، اللي عنده موتزاريلا اللي عنده فرماج حمار يديروه. ومنين نخرجوهم ان شاء الله من الفران نوريكم كي جاو. هانتوما دابا درنا لهم فرماج احمر. يلا تنرجعوا نديرو ان شاء الله، نديرهم في الفران ونحطوهم ونوريكم الطبق ديال الكومير السويرات ان شاء الله كي جاو. بغيتو ديروهم هكا. مدورين ديروهم، بغيتو ديروهم طوال ديروهم. كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، وحاجه بسيطة يعني ماشي شي حاجة اللي صعيبة، دغيا تحطوها، دغيا توجد لكم في وقت الفطور تحطوها ان شاء الله. هانتوما الاخوات انا عمرتهم بالفرماج مزيان، ان شاء الله غادي نديرهم في الفران، ومنين يتحمروا نبغي ان شاء الله نحطهم نوريكم الطبق ديال الكومير ديالنا بالطون والزبده والمعدنوس والثومه، دهناهم مزيان، وان شاء الله نوريكم الطبق ديالنا كي جا. هانتوما الاخوات ها هو تحمر ليا الفرماج وتكمل الكومير. كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى ان شاء الله ديروا لنا ال commentaire وديروا ال like وتبارطاجوا القناة مع العائلة، مع اصحابكم، مع احبابكم، مع الامهات ديالنا ان شاء الله. وان شاء الله نتمنى ديروه دغيا تحطوه مع الفطور. هانتوما شفتوا تبارك الله الكومير راه جا مكرمل، هانتوما من التحت والفوق. يلا كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، وكنشكركم، وكنتمناو منكم فطور، كنتمناو لكم فطور صحي بصحة، فطوركم بالصحة والراحة. كنشكركم.